ايه ده يا ابويا؟ انت بتعمل ايه؟ يابا حط ماسك الضفادع، مش ده ماسك الضفادع؟ الله حلوة قوي. بص الحتة دي بيضت ازاي؟ بص هنا عند مناخيري هتخضر دلوقتي. بص ايه؟ ماسك يا بابا؟ انت اتجننت يا بابا، مش ماسك ده سبايل بتاعي، دي لعبه. الحق يا ده شعري تول. بص هو بتطول الشعر قوي. الله. بقول لك يا بابا، ماليش دعوه بالشغل اللي انت بتعمله العبط ده، انا عايز 5 جنيه اجيب واحده جديده. ايه 5 جنيه تجيب واحدة جديدة؟ واد ده فاكرني عبيط ولا ايه؟ انا هطلع اجري منه وانزل اكمل الماسك ده في الشقة تحت. No. هجيبك يا بابا. هجيبك.